السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله. في هذه الحصة هذه غادي نصاوبوا واحد الكالندري، وغادي نحاولوا نفلتريو في الكالندري، نفلتريو الويكاند، نديروهم بواحد اللون، ونعرفوا حتى لي جور فيغي كيفاش نعرفوهم في الكالندري ديالنا. اون بليس دو سا، ديك الكالندري غادي نردوها بحال طابلو دو بوانتاج، يعني نبقى نشوفوا كيفاش مثلا عندي لي زومبلوي ولا لي سالاري ندخلهم انا عندي، نعرف لا بريزونس ديالهم، لو جور دو طرافا ديالهم، ونعرف لي نومبر دو جور دو كونجي ديالهم و لي نومبر دابسونس ديالهم. بسم الله على بركة الله. اول حاجه نفتح الاكسل ديالي، تنغونوميو هذا، مثلا نسميوه هاد، نفتحو هذا بار اكزومبل، نسميوه بار اكزومبل طابلو، هادي بحال هكا طابلو. اوكي، هنا بار اكزومبل غادي نديرو الموا، فهمتيني، نديرو جانفي، هنا بار اكزومبل نديرو الهوليداي، مثلا هوليدايز هما لي جور فيغي. انا عندي واحد لي زيكزامبل ديال لي جور فيغي، كنت فاتح ديجا واحد الفيشي ديالي هنا هما بار اكزومبل هاد فيه الكالندري، ومع هادو نديرهم كوبي كولي. اوكي، اول حاجه نهز هادشي، غنحاول ندير ليه واحد لونو ديال الفورميلار، مثلا ديفيني انو، نسميوه كما قلت موا، جوست نديرو هذا. اوكي، هذا لا ميم شوز، هي نهز غير السنوات هنا، فورميلار ديفيني، نديرو باغ اكزومبل هوليدايز، اوكي بون هادو كوم لي جور دي فيغي، فهمتيني، مسيرة الخضراء، هاد استقلال اكسيتيرا. المهم ندوزو للطابلو ديالنا. اول حاجه تنجيو هنا تنديرو هنا ستارت دات، ستارت ديت بوان، ستارت دات بوان، فلتريو هذا نفيزيوني باغ اكزومبل هاد، لا ميم شوز هاد نفيزيونيها، هادي شوية بوش، نجيو هنا هذا نعمروه بلي موا. نمشيو فين نمشيو ميزون باج، نمشيو لي دوني، نمشيو لفاليداسيون دو دوني هادي، وغادي نمشيو لهنا ونختارو لا ليست، نعمرو هاد الليست ديالنا. باش نعمروها نديرو ايكال موا. اوكي، ملي غادي نجي هنا ونكليكي، ها هما بها هما جونفي، هما اللي هما كاملين عندي، صافي، ها جونفي، ها فيفري، اكسيتيرا، صافي. معليش هادو باش نعمرهم عاوتاني، هادي تنديرها ايكال، يعني لا دات دوبي شتو تساوي، نديرو دات فاليي بونس، دات فاليي هاد لو موا، دات فاليي تنديرو ها اي هاد. اوكي، فوالا، ها هادي، ونحيدو هاد لا فورميل ديالنا، ونمشيو هنا نديرو الفورميل دي سيلول. شنو باغيين حنا نديرو نديرو جو نومون ام 3 ديال واحد، صافي. اوكي،
فوالا ها هي واحد شهر واحد. هنا عاوتاني فان دات، يعني اش غندير؟ غنديرو ايكال، غنديرو فان موا ما يفهمو هو هذا، وغادي نديرو الدات ديبار هي هادي، نديرو بوان فيرغول زيرو. اوكي ميم شوز غادي نجيو هنا ونديرو فورما دي سيريل وغادي نديرو هنا باغ اكزومبل شين تيري بسيس تيري بسيس تلاتة اوكي. نديرو واحد ميزون فورم على هادشي باش يبان لينا. حتى هي نديرو واحد البروغرام كتابة فوالا. دابا الا جينا هنا بدلنا الموا، درنا فيفري اوتوماتيك تتبدل واحد شهر جوج، درنا مارس تروا، درنا باغ اكزومبل افريل فوالا. غادي نجيو هنا نديرو باغ اكزومبل زومبلويي زومبلويي فلتريو هذا نفيزيوني هنا نديرو هنا مثلا باغ اكزومبل كود باغ اكزومبل نورمال نحبسو حد هنا باغ اكزومبل نولو بالصفر ماشي مشكل. نديرو شي كود باغ اكزومبل هنا نديرو باغ اكزومبل هي زيرو. شاك امبلوي عندو واحد الكود ديالو فهمتيني. مثلا هنا سيدي غادي نديرو لا دات دو ديبار فوالا، نديرو بحال هكا كوبي كولي. هنا نديرو ايكال نشدو هادي بليس اوكي. غادي نمشي من هنا حتى نوصل لفان ندير 30 صافي تنوصل 30 شهر 4. نوصل دابا حتى شهر 4 28 هاي 30 شهر 4 اوكي. طون اوكي. نصغرو شوية سميتو هنا. نمشيو للميزون فورم هنا. لا سيدي نحاول ندير غير ايام، غير نهارات اوكي فوالا. معليش اوكي دابا مزيان. صغرنا باش يجينا قرابين شوية لهنا نجيب هادشي شوية تا هو اوكي. باش تبان لينا هادي اوكي معليش. كنجي هنا عاوتاني لا ميم شوز ندير هادي تا هي اوكي. هنا عاوتاني ايكال لا ميم شوز بنفس الطريقة بليس ان ونجرها حتى 30. مي انا ما باغيش السمية ديال لي جور، بغيتهم بالارقام ما بغيتهمش بالحروف. غادي نمشي لهنا لا ميم شوز ونجي لهنا وغادي نحيد الجي ندير جي وحدة اوكي فوالا. ونجي هنا ونحاول نجيب هداكشي سنتري هاد كلشي في الوسط فوالا. بان مزيان.
نجي لهنا ونحاول ندير واحد الطابلو. اوكي، وهادو نحاولو نسميتو. اوكي دابا مزيان. فوالا دابا دا شونجينا لو موا مثلا ماي تشونجا اوتوماتيك، فهمتيني؟ فوندغودي لا ميم شوز، جوان وهي اوت. فوالا زيد سبتمبر. فوالا رجعو لجونفي. اوكي دابا شنو بغيت نعرف الويكاند. بغيت الويكاند ديالي نديرهم بواحد اللون بوحدو، نعرف كل شهر الويكاند ديالو السبت والحد. يعني حيت كاين بعض لي سالاري تيخدموا السبت الحد، كاين اللي تيخدموا غير الحد. المهم على حسب شاك انتربريز شنو عندها، شنو مشهورة، شنو واش تخدم الويكاند الناس ولا لا. المهم هنا نديرو نديرو واحد لا فورميل باش نعرفو الويكاند ديال كل شهر، فهمتيني؟ ونلونوه بواحد اللون. لا عارف لينا الويكاند قليل الناس اللي تيخدموا في الويكاند، باش ما المهم نديرو واحد نقول نديرو ايكال جور. ها هي جور سيمين، وهذا غنختارو شي نهار. ها بوان فيرغيل لو نومبر دو ان زيرو دوكا نختارو هذا. فوالا نسدو قوس سوبيريور 5. فوالا نشوفوها واش هاد القضية هي فري. دونك راه خدامة الفونكسيون هادي، ومعنيناش نحيدوها. نحاولو اكس سيبريميوها. غنمشيو قبل ما نمشيو غادي نديرو هاد نسيليكسيونيو، نديرو لا سيليكسيون ديال الطابلو كامل. غنمشيو للميزون فورم كونديسيونيل، وغنمشيو لنوفيل ريغل، غنمشيو يوتيليزي فونكسيون. فوالا هادي لا فونكسيون اللي باغيين اكسيتيرا. وما بين 6 و 10 غادي نديرو الدولار صافي اقرا عليها. يعني هنا تنقولوا ليه السيمانه كامله من الاثنين للجمعه غتبقى هي غير الويكاند غادي نسب ما غادي نسبيسيفيو. يعني غادي نديرو ليه واحد اللون باش نعرفوا شاك، فهمتي؟ الويكاند ديال كل شهر غنديرو الفورما. غنمشيو للغومبليساج، نختارو مثلا الحمر، نديرو الحمر باش نمشي. اوكي صافي. ها هي سامدي ديمونس. دونك الا بدلت الموا ديالي فيفري تا هو تيتبدل. ها هو سامدي ديمونس. فوالا مارس لا ميم شوز، ابريل لا ميم شوز. فهمتيني مزيان. مثلا هنا شنو هما الويكاند اللي عندي في هاد الشهر هادي؟ عندي 4 و 5. ها هما 4 و 5، 11 و 12. ها هما 18 و 19، 25 و 26. اوكي 25 26. دونك هادشي هذا صحيح. نجيو هنا ونديرو جون اوكي تيطير اوتوماتيك. من بعد شنو غادي ندير؟ من بعد غادي ندخل لي جور فيغي. يعني خصني نعرف هما لي جور فيغي باش ندخلهم وسط يعني بقاو يتافيشيو اوتوماتيك. مثلا نجي هنا ندير اوكي، ندير شنو هي لا فورميل سي. نبداو بسي لا فورميل سي. غنختارو شي نهار باغ اكزومبل هذا، نقولو ليه ايكال بوان فيرغول بوان فيرغول. كاينه واحد لا فونكسيون سميتها ايكيفالونس. هي هادي واش غادي يمشي شنو غادي يقلب وسط هاد الايكيفالونس. يقلب لي لا فالور فين غادي يقلب عليا في هذيك هوليداي. ها هي يقلبها هنا في هاد لاغونج هادي اللي عندي. الى لقاها دونك يدير 0. اوكي فوالا. نشوف واش خدامه هاد الفونكسيون ولا ما خداماش. بلاتي حتى هنا دوكا هي خدامه. دوكا هو قلب ليا على هاد لا فالور ما لقاهاش. ومني يقلب شويه بقى تيقلب لقى هاد لا فالور 11. هاد 11 راه كاين 11. وها هي 11 واحد كاين هاد العيد الوطني صافي. دونك 11 واحد عطاه نيميرو 1، وهاد عيد الشغل عطاه مثلا 2،
وهاد عيد العرش عطاه نمرة 3 وهاد بخوميغ محرم عطاه نمرة 4 وهي غادي هنا باش نعرف. المهم فين هي الخدمة اللي كنت خدام. معليش نشرح الطابلو ديالنا باش انا نحيد هاد الهاشتاغ n/a. باش نحيد هاد الهاشتاغ شنو خصني ندير؟ خصني ندير سي ايرور. ياك سي ايرور وندير هنا بوان فيرغيل وندير 0. اوكي وغادي ندير بليس نجرب صافي. فوالا هاي تحيدات. دونك انا المهم هاهو افيشي لي افيشا ليا هاد سميتو واحد العيد وطني. الا درت فيفري عاوتاني ما عندي حتى عيد وطني. مثلا درت جوان، الا درت جويي ها هو افيشا ليا واحد. ها هو 3. شكون هو النمرة 3؟ شكون النمرة 3؟ دونك 1 2 3 هو عيد العرش. عيد العرش كاين في 30/7. دونك تما فين هي 30 شهر 7. هذا شهر 7 هي 30 شهر 7 كاينه. باش انا نسبيسيفي بلاتي غنشد هاد لا فورميل هادي ياكي. اوكي وغادي نسيليكسيوني هادشي كامل ياك. وغادي نمشي لا فورميل ديالي ندير نوفيل ريغل ونمشي لهنا نكتب فوالا وندير الدولار هنا. اوكي وغادي ندير الدولار هنا هكا. دابا عندي كلشي مزيان وندير فورما. مثلا هذاك سميتو ندير ليهم مثلا نعطيهم هاد سميتو ندير لهم القوقي كاع. ندير لهم القوقي دوك لي جوغ فيغي العيد غادي ندير لهم القوقي. اوكي معنيناش سير. فوالا هاهو عطاني واحد هنا 3. الا بدلت عاوتاني الا درت معاي فوالا ها واحد العيد وطني هنا كاين. ها هو 2 وانا اوتوماتيك ترجع لهنا 2. كنا هو 2 هو عيد الشغل. ها 1 ها 2 11/5 1/5 شهر 5 شهر 5 هو 1/5 هو هذا. دوك هذا هي 1 هو كتقراها تيقولك هذا هو 1 هذه هي 2 ماشي. دوك العيد الاولاني هو 1 يعني غادي يمشي غادي يقلب في الكالندري غيشوف 11/1 غادي يدير 1 يحط 1 من الفوق. دوك انا اوتوماتيك غادي نعرفو بانه عيد وطني. 2 غادي يمشي في شهر 5 في شهر 1 وغادي افيشي ليا 2 من الفوق نعرفو عيد وطني. اجي 3 وغادي افيشي ليا في 30 شهر 7 من الفوق ونعرفو عيد وطني. هادشي اللي تيدير فهمت. دوك كتيقرا ها هو تيجي هنا تيافيشي ليا 2 تنعرفو عيد وطني. فهمتيني. درت جوان مكاين حتى واحد. الا درت جوية غادي يبان ليا 1 فوالا ها هي 3 غنعرف اوتوماتيك 3 شو سميت العيد الوطني. ها هو صافي نعرف السمية ديالو معنيناش. دابا غادي ندوزو المرحلة ديال المهم ندير هادو نحاول ندير ليهم واحد ميزون فورم باغ اكزومبل. ندير لهم بحال هكا نديرهم بواحد الطابلو تا هما لا ميم شوز. نديرلهم في الكريسو نديرهم يكونو بيضين. لا هاتها نديرهم يكونو بيضين احسن. ها احسن بلا ما ندير ليهم وكنبوزر صافي. هو اوتوماتيك بدا يافيشي لهم. كبر ليهم الرقم صافي. الا بدلت انا اوتوماتيك درت اوت
ها هو 4 و 5 ها هما جوج أعياد وطنية. درت ماي لا ميم شوز، درت جويي اوكي. دوك الصافي المهم حنا فهمنا كيفاش ندخلو الأعياد الوطنية وسط الكالندريي، ها هي الطريقة سهلة. غندوز المرحلة الثانية، هو أنني غنزيد نزيد هنا واحد جوج ثلاثة هكا. اللهم لك الحمد. غادي نفيزيوني هذا، فيزيوني فين هي، فوالا. نزيد نفيزيوني هذا، فوالا. نزيد نفيزيوني هذا، فوالا. أنا باغ إكزومبل شنو غنكتب، جور ترافايي، جور ترافايي. هنا جور كونجي، هنا لو جور دابسونس. اوكي. صافراهم باش يجونا باينين. دابا مزيان. المهم شنو غنديرو في لو جور دابسونس، هنا كنت غنعمر باغ اكزومبل باش يحسب لي شنو غادي ندير. غنكتب ايكال، شنو هي العلاقة اللي غادي يحسب لي كاونت، اف كاونت تتكون هي ان بي بوان اس اي. فوالا. تندير لابلاج ديالي فين هي، لاج هي هاد لاغونج هادي، نهزها كاملة حتى لهنا. اوكي. ندير بوان فيرغول. لو جور ترافايي باغ اكزومبل غنقول ليه الا كتبت لك جي تي جور ترافايي غتحسبهم ليا، هو الكريتيك. اوكي زيرو. ونجر لا ميم شوز هنا عاوتاني ايكال، يعني غادي يحسب لي غير لي سيلي اللي فيهم جي تي، يعني جور ترافايي. لا ميم شوز هنا ندير ان بي اس اي، نديرو لابلاج نيت، نجرها من لو 1 جيسكا لو 30 بوان فيرغول. غنقول ليه هنا غتشوف ليا غير ليستي اللي فيها جي سي وتحسبهم ليا صافي. وندير اونطري، وندير هنا بليس، نعود عليهم كاملين. ميم شوز نفس الشيء عاوتاني هنا ايكال ان بي و اس اي، لا ميم شوز جر من هنا جي ان حتى هنا ليستي اللي الكونتيني ديالهم فيها جي ا غادي يحسبهم لي. فوالا. وغادي نجر. اوكي. ندير واحد تيست مثلا، شوف ترافايي، ديرو هنا باغ اكزومبل جور ا، هنا جي ا واخا تكتب مينيسكيل ما جيسكيبش مشكل، هنا نديرو جي سي. دونك كيفاش يحسبهم ليا هو غنشوف، ها هو حسب ليا كاين لو جور ترافايي شحال عنده واحد، ولو جور دابسونس جوج. لو جور ترافايي كاين واحد، لو جور دابسونس جوج. لو جور ديال كونجي علاش محسبهمش، بلاتي نشوف علاش محسبش. هو حسبها، هو حسبها. دونك لو جور ترافايي واحد، لو جور ديال كونجي واحد، لو جور ديال دابسونس لا ميم شوز. فيما عمرتي كيما عمرتي الطابلو هو اوتوماتيك تيحسب صافي. وهنا في الاخر غادي ندير هنا الطوطال باغ اكزومبل، هنا نفيزيوني هذا، تكون فيزيون ندير له واحد الطوطال، نسميها باغ اكزومبل طوطال، استغفر الله، طوطال
التوتال شنو هو؟ نديرو إيكال لا صوم ديال هادشي كامل ها لا ميم شوز هنا إيكال لا صوم هنا إيكال لا صوم نحاول نديرهم طابلو فوالا نحاول فيزيوني هذا فيزيوني هذا فيزيوني تاع هذا ميم شوز فوالا التوتال جو بونس توتال ماشي طاطال توتال دابا فهمنا كيفاش دوك باغ اكزومبل بحال هاد البيرسون هذا مثلا عنده هنا الجي ا عنده هنا الجي ا هاد الشهر كامل عنده هنا الجي سي عنده هنا الجي تي فهمتي شنو هو اوتوماتيك تيحسبها فيما تكتب نتا هاد الشهر كامل هو تيحسب دونك هنا كاين لي نومبر دو جور طرافاي يخدمهم هاد الشهر هو جوج حصص عنده دابسون جوج حصص و لو نومبر دابسون عنده 4 لو نومبر ديال لي كونجي عنده جوج و عنده لي نومبر ديال سميتو ديال لي جور طرافاي عنده جوج وغنكمل هاد الا بغيت نسبيسيفي مثلا ملي بغيت نقيد مثلا جور طرافاي بغيت انا هاد لي ستيلي ندير لهم الالوان باغ اكزومبل شنو غادي ندير غادي نجي لهنا مثلا ندير هكا اكزومبل ندير نوفيل ريغل غادي نجي لهنا غنقول لي فالور ديال ستيلي و بيان الكونتيني تتساوي شحال جور طرافايي نلونها ليا غنديرها مثلا بالخضر اوكي لا ميم شوز عاوتاني نوفيل ريغل غنقول ليه عاوتاني لي ستيلي اللي تتساوي عندك باغ اكزومبل اللي عندها جي سي تلونها ليا بالكونجي غادي تلونها ليا باغ اكزومبل بهذا هاد اللون هذا فوالا اوكي تمام نزيد عاوتاني نوفيل ريغل غنقول ليه عاوتاني لي ستيلي اللي كتساوي تساوي جي ا لابسونس غادي تلونها ليا باغ اكزومبل نديرو ليه سميتو الخضر ماشي الخضر نديرو باغ اكزومبل نديرو بهذا اوكي فوالا دونك فهمنا دابا الطريقة كيفاش نحسبو لي نومبر دو جور طرافاي و لي نومبر دو جور كونجي و نومبر دو جور دابسونس فوالا دابا غادي ندوزو غندير واحد دو بوطون نختار ندير واحد لانسيرسيون دو بوطون فوالا مثلا هادي نسميها كوبي هنا إفاسي اوكي انا نوريكم كيفاش نخدمو بهاد نخدمو بهاد لي بوطون غادي نديرو نعطيهم واحد الماكرون يعني باش
ملي نبغيو نديرو ماكروش فين تمشيو للديفلوبور، لا تمشيو للفيزيوال بازيك، فهمتيني، تنمشيو لهنا و تنكريو واحد الموديل، اوكي، تنديرو باغ اكزومبل سي كوبي، اوكي، تندخلو. انا المهم نوريكم الكود نشرحو لكم، ها هو ديجا عندي. ناخدو الكود ديال الكوبي، غادي نهزو هذا كامل غنشرحو لكم دابا كيفاش شنو تيعني، فهمتيني. غنشرح لكم فوالا. المهم معليناش، المهم هادو ديمونسيون ديال الورك شيت، يعني في الاخر غادي يهز ليا هكا على الطريقه اللي غادي ندير. فيما غادي نعمر هادشي غادي يكوبي ليا هاد لاباج كامله وغادي يحطها ليا هنا في لو شيت هنا حدايا، اوكي. هادي هي الطريقه اللي غادي ندير. وانوني هو غادي يخويا لو كونتيني ديال الفيل هنا ديال لافونج. اف دونك هنا كاين شي خطا تنصحوه. فوالا ها هي اللي جايه من هنا، فوالا هادي هي دوك غيكوبي ليا هادشي كامل، فوالا. وهادي شدت هنا، هادي هي اف فوالا اف دونك غتكون هنا عندي اف عندي. قال لي عندك شي حاجة في هذيك، فين هي اف هذيك تكون نتا حاجة أخرى. ها الخطأ اللي كاين هنا، خصها تكون اس، فوالا. الخطأ هو هذا، دوك خصني نسد اف بوان فالي هنا، جو بونس هو هادي بوان فالي هاد هنا غادي تسد، اوكي. دابا مزيان. غنمشيو غادي نديرو افاسي. شنو هي افاسي؟ عاوتاني نختار واحد الموديل اخر اخرى سميتها سوب افاسي، فوالا. عندي الكود ديال الافاسي. شنو هو الكود افاسي؟ هو هذا بلاتي نشرح لكم. هو تيشد هاد لاغونج هادي كامله، فوالا. هاد لاغونج هادي كامله
شو تيدير ليها تيخوي الكونتيني ديالها. هذا هو الكود ديالها. غنشوفوا هاد شحال هاد نديرو ايكال، نشوفوا هاد لاغونج هادي شحال فيها، شو السميه ديالها. فوالا عندك من سي 11. غادي نجيو لهنا هادو اللي كنا نخدمو فيه. هي هاديك 11. ردوا البال هاد الماكرو هادو راه شويه تيعطلوا الخدمه، ولكن خصهم يحطوا الكبار وصافي. عندي شويه البيسي علاش دوك شي حاجه بركت عليها وما خدماتش. اوكي اف فوالا. دونك شنو تيشد هاد لاغونج هادي كامله اللي هي كاينه من سي 11 جيسكا اف مثلا اف 17. شو يزيد لها تيخويها صافي 17 سيليكت، تقول لك بوان كلير كونتيني، تيخوي الكونتيني ديالها. اوكي تنديرو لها هكا تحطوها. مثلا نرجعو لهداك ديال كوبي اف 1. حنا بغيناه بار اكزومبل هنا ملي نكونو تنعمرو مثلا المهم معليناش. من بعد فين غنمشيو؟ نجيو لهنا نحيدو علينا هذا، غادي نجيو للكوبي هذا وغنديرو ليه افيكتيو ليه الماكرو، افيكتي الماكرو ديالو يجي الكوبي. فوالا وغادي نجيو لهذا عاوتاني لا ميم شوز ونافيكتيو ليه الماكرو ديالاش ديال افاس. فوالا بار اكزومبل نبداو الخدمه ديالنا. بار اكزومبل انا افاسيت كلشي، فهمتيني، بركت على افاسي وافاس. مثلا نجيو لهنا بار اكزومبل بار اكزومبل نبداو بجونفي مثلا، جونفي نبداو من جونفي. فوالا ها هو عندي عيد وطني، ها هما المسائل عندي. بار اكزومبل غندخل جي ا بار اكزومبل. فوالا جي ا جوغ طرافاي جي ا، ندير هنا بار اكزومبل جي سي، هنا بار اكزومبل جي سي، هنا بار اكزومبل جي ا، هنا جي سي. نديرو هنا مثلا جوغ دابسونس جي ا جي تي، هنا بار اكزومبل جي تي، فهمتيني، هنا جي تي. مثلا هاد الشهر كامل نتا تدخل شنو تيدير هو اوتوماتيك هنا تيحسب ليا. فوالا راه تيحسب ليها، هو تيحسب لك لي جوغ طرافاي شحال، لي جوغ ديال كوتي شحال، لي جوغ دابسونس. فوالا بغيت انا بار اكزومبل هاد لافيش نكوبيها، ندير كوبي. فوالا ها هي تكوبات ليا هنا، وغادي نسميها هادي شنو نغونوميها مثلا نديرها جونفي، مثلا جونفي 2020. فوالا دوك انا ها هي جونفي، ها هو تونجيستر ليا المسائل ديالي، فهمتيني. وغادي نرجع عاوتاني لا ميم شوز، ندير افاسي، نختار عاود ندير فيفري لا ميم شوز، فيفري ها هي، ونبدا عاوتاني جي ندخل لي دوني ديالي عاوتاني جي لي دوني ديالي، فهمتيني. جي سي جي تي
جيتي فهمتيني. هو اوتوماتيك راه تيحسب لي الطوطال. عاوتاني ندير كوبي، ندير باغ اكزومبل هذا فيفري، ندير عاوتاني نغونوميه هذا راه فيفري 2020 وهي غادا العملية، وانا تنكوبي وتنغادر وترجع للنسخة الأصلية ديالي هي هادي. صافي. عاوتاني تندير إفاسي لو كونتيني متدير حتى حاجة. فوالا هذا هو الشرح ديال الكالندري. المهم حنا صاوبنا او ميم طو كالندريي، ونعاودو باختصار داكشي اللي درنا كالندريي، خدنا لا دات دو ديبي فهمتي، اختارينا سميتو الويكاند درنا بواحد اللون بواحد شاك جور. ملي كنا تندخلو لابسونس و لي جور درنا لي فورميل يحسبوا لينا لي جور طرافايي و لي جور دابسون لي جور ديال كونجي. من بعد درنا واحد الماكرو ديال كوبي و افاسي، يعني بمجرد نعمر هذاك الشهر كامل وانا تندير لاسيزي ممكن ندير كوبي ونحطها حدايا، نحطو فواحد الشيت حدايا وهي غادا واحد الكلاس وحده. المهم نتمنى هادشي يعجبكم، ولا عجبكم هذا الفيديو نرجو الاشتراك في القناة. إلا عجبكم الفيديو نرجو الاشتراك في القناة، وشكرا، وتسناو المزيد ان شاء الله. مازال نديرو شي فيديوهات اخرى فيما يخص لي فونكسيون ولي فورميل ديال الاكسل. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.